جبت لكم كود يحصل على بطاقة ال ID لتغيير الاسم مجانا، زائد كيف تسوي اسمك مخفي في لعبة بوبجي. تابع وياي. السلام عليكم يا احلى متابعين، وياكم حسين من قناة المقنع. طبعا مثل ما قرأتوا عنوان الفيديو، كيف نحصل على البطاقة ال ID لتغيير الاسم مجانا طبعا، وشلون نغير اسمنا على اسم مخفي. أنا ناشر عن تغيير الاسم، الفيديو نشرته قبل فترة بالقناة، فاكو بيهم يعني ما افتهموه، فقلت خلي ادمجه بهذا الفيديو، هم كذاك يغير الاسم وشلون يسويه مخفي بنفس الفيديو. المهم اللي شايف ذاك الفيديو مال تغيير الاسم خلي يقدم حتى يشوف شلون يسوي الاسم مخفي. اول شيء طبعا خل اشوفكم، اني ما عندي بطايق، خلينا ندخل هنا. بطايق تغيير الاسم ما موجودة عندي، مثل ما دا تشوفون بطاقة تغيير الاسم ما عندي. كيف نحصل على البطاقة تغيير الاسم؟ إذا تشوفون هذه الدردشة هنا عالميا موجودة، نضغط عليها راح تظهر لنا هذه الخيارات اللي هنا. راح ننزل على آخر شيء لحين ما يظهر لنا هذا الشكل على مثل البيت، نضغط عليه. هنا لازم شو نسوي؟ نسوي غرفة، ننشأ غرفة. نيجي على هذا الخيار اللي هنا حتى ننشأ غرفة، نجي يعني نسوي اي غرفة. طبعا انا ما راح اغير الاسم، مثل هاي مكتوبة بوبجي نخليها بكيفك تغير الاسم، المهم مو موضوعنا. فنعطي انشاء. مثل ما تشوفون يا حبايبي صار عندنا غرفة هنا. بعدها شو نسوي؟ ننطي خروج، هاي الفوق ننطي منها خروج. بعدها شو نسوي؟ نجي على هذا الخيار اللي هنا مثل ما تشوفون مال البحث، نجي ندخل عليه هنا. راح نعطيكم هذا الكود تدخلوه هنا وننطي على تم. بعدها تجي على هذا المكتوب دخول، نضغط عليه. مثل ما تشوفون دخل على غير مكان، وشوفوا هنا ايش ظهر عندنا، ظهرت عندنا اشارة حمراء. حلو لهنا، حلو. راح نخرج بعد من هنا، ما نحتاج. راح نجي على هاي الاشارة اللي اشرت لنا هنا، راح نضغط عليها وراح نجي على هاي المهام المتقدمة ونشوف شنو هاي الإشارة اللي جتنا. بعدين نعطي جمع الكل، انطونا هذه 50 وانطونا وياه بطاقة ايدي مثل ما تشوفون حتى يكون الشرح واضح قدامكم. انطونا تغيير الاسم، بعدين نجي ننطي على حسنا. صارت عندنا بطاقة لتغيير الاسم بهذه الطريقة السهلة. هسه نجي عن طريقة كيف نسوي الاسم مخفي. نجي على البطاقة تغيير الاسم، بعدين ننطي استخدام حتى نجرب عليه. طبعا اذا تشوفون اذا كتبنا هيجي راح نشوف موجود، يعني ظهر الاسم هنا. هسه نسويها الاسم مخفي. طبعا هنا الحرف هذا ال U نظل ضاغطين ضغطة مطولة عليه، بعدين نجي نختار هذا ابو الخط الفوقات، نختار هذا، وكذلك الحرف ال I اذا ضغطنا ضغطه مطولة عليه ونختار هذا الخط الفوقاه، بعدين تجي تكرر يعني بيهن بحين يعني ما تكمل الاسم حتى ما يظهر اكو شخص مكرر نفسه. فتيجي هيك ونضغط okay. طبعا اكو هذا ظهر، اعتقد انا غلطان بحرف، هذا بالبداية انا ما مسويه مثل ما تشوفون بركزه من فوق، خلي نمسحه وندوس عليه ضغطه طويلة ونخلي هذا، انا كنت بخلي عليه ركزه. مثل ما تشوفون الاسم هنا ما يبين، اذا انطيناه حسنا راح يتغير الاسم على اسم مخفي، لكن انا ما اريد اغيره، هذا اسم يعني اسم حسابي. فانت اذا تريد تغيره على اسم مخفي بهذه الطريقة بس تنطيه حسنا مثل ما شفتكم الرموز. وهسه بهذا الفيديو انت حصلت على بطاقة تغيير الاسم، وكذلك تقدر تسوي اسمك مخفي او ما تريد تسوي اسمك مخفي، هذا الشيء يعود الك. المهم علمناكم كيف تسوون هذه الطريقة. اتمنى فدتكم بهذا الفيديو. وصلنا المقطع 500 like، وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم اخوكم حسين من قناة المقنع. مع السلامة.